رمضان فيه 30 يوم، هاد الوصفة دسيها عندك تسحقيها في رمضان. اليوم جبت لك recette تاع كروكات بالدجاج، فكرة جديدة ومفرمجه وتجي بنينه ويجوا مفرمجين. شوفوا لي شيره داك التفرميج، تقدروا ديروهم للعشاء ولا تقدروا ديروهم في رمضان. كيما العشاء تقدموهم مع la soupe، وفي رمضان مع الحريره يجوا بزاف شابين ومفرمجين. هنا عندنا صدر الدجاج، نزيدوا عليه صفار بيضة ونزيدوا عليه التوابل. زدت عليه شوية chapelure، هنا ما درتش مقادير مضبوطة. زدت عليه الثوم، حبات ثوم، راس ثوم، وشوية معدنوس. توابل درت فلفله حمراء، سكنجبير والملح والتوابل تاع الدجاج. درت له شوية ليم تاني معصور، غير شوية، غير عصره. وهنا وزنتهم 50 غرام باش يجوني كاع الحبات كيف كيف. عجنتهم غاية وزنتهم كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كيما راكم تشوفوا الطريقة، درت الفرماج ودرت الفرماج تاع الساندويتش والفرماج اي نوع، بصح تاع الساندويتش هو اللي يعطيه بنه شابه، ولا شيدر، موتزاريلا. وتقدروا ديروا fromage normal تاع ال portion وتبلعوا كيما راكم تشوفوا. ما تخلوش غير الخوا في الحبات، ديروهم كي شغل مسطحين وما فيهمش تقابي باش ما يخرجوا لكمش في المقله، باش الفرماج خاطر كون يخرجوا داك الفرماج كاع يروح لكم. ونديروهم في الفرينة والبيض و la chapelure كيما راكم تشوفوا. كي تكونوا تخدموهم قبل ما ديروا تقلعوهم من ال sachet، تقدروا ديروا يديكم في الماء باش ما يلصق لكمش الدجاج، parce que كون تخربوا فيهم هكا راكم عارفين الدجاج يلصق. وانا كي نرمدهم في البيض و la chapelure والفرينه تاني نسقمهم بيديا باش يجوني حبات شابين، parce que كي تكونوا ترمدوا فيهم مع ما راهمش congelés يتخسروا لكم. ونقلوهم في زيت ونديروهم يقطروا ونقدموهم كيما راكم تشوفوا. هذه la recette تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم. رمضان فيه 30 يوم، هاد الوصفة دسيها عندك تسحقيها في رمضان. اليوم جبت لك recette تاع كروكات بالدجاج، فكرة جديدة ومفرمجه وتجي بنينه ويجوا مفرمجين. شوفوا لي شيره داك التفرميج، تقدروا ديروهم للعشاء ولا تقدروا ديروهم في رمضان. كيما العشاء تقدموهم مع la soupe، وفي رمضان مع الحريره يجوا بزاف شابين ومفرمجين. هنا عندنا صدر الدجاج، نزيدوا عليه صفار بيضة ونزيدوا عليه التوابل. زدت عليه شوية chapelure، هنا ما درتش مقادير مضبوطة. زدت عليه الثوم، حبات ثوم، راس ثوم، وشوية معدنوس. توابل درت فلفله حمراء، سكنجبير والملح والتوابل تاع الدجاج. درت له شوية ليم تاني معصور، غير شوية، غير عصره. وهنا وزنتهم 50 غرام باش يجوني كاع الحبات كيف كيف. عجنتهم غاية وزنتهم كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كيما راكم تشوفوا الطريقة، درت الفرماج ودرت الفرماج تاع الساندويتش والفرماج اي نوع، بصح تاع الساندويتش هو اللي يعطيه بنه شابه، ولا شيدر، موتزاريلا. وتقدروا ديروا fromage normal تاع ال portion وتبلعوا كيما راكم تشوفوا. ما تخلوش غير الخوا في الحبات، ديروهم كي شغل مسطحين وما فيهمش تقابي باش ما يخرجوا لكمش في المقله، باش الفرماج خاطر كون يخرجوا داك الفرماج كاع يروح لكم. ونديروهم في الفرينة والبيض و la chapelure كيما راكم تشوفوا. كي تكونوا تخدموهم قبل ما ديروا تقلعوهم.